إن الحمد لله حمدا كثيرا كبيرا مخيرا بالقدر نسلم ونصلي على النبي الحبي الجلي الحسيب ذي القدر نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من الجن والبشر ونشهد أن من هو سند الوراء سيدا المبعوث إلى الأسود والأحمر شهادة الوحدة الأبدية بسرمدية لاهوت بالملك والملكوت حسنا جمالا كمالا إكمالا بالقدر أمينا مبينا مكيلا مدنيا عربيا هاشميا كريما على القدر ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مقابل له ولا من الذل ولي له ولا مزر عذر وزر نزر جزر بزر لا ولا عيب ولا تعب ولا كيب لا ولا قيد ولا جد ولا جزر ولا مزر ولا شذر ولا مضر لا ولا مقابل له ولا مضيب له ولا وسيب له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به عليه الوبال والخسران على القدر ثم نشهد أن سيدنا سيد عباداتنا أذاناتنا أماناتنا مخاناتنا سيد تتمة دوراننا هو الأزهر هو الأجدر هو الأكبر هو الأنور هو الأصغر هو الأجدى هو الأزوى هو الأزمى هو الأروى هو الوسقى هو الأحمد هو الأجدر هو الأصغر هو الآمر هو الآمل هو الآمر عازما نظما رازما جزما عازما عليلا شافيا عليلا وحدة جليلا ناصبا كبيلا محمدا كبيرا على القدر
نشهد أن سيدنا سيد عبينا رزينا قدينا قدنينا مكينا مدنينا أدنينا وصفينا حسيبا كاملا نسيبا جاملا أجيبا دامرا وسيبا مابلا عادلا لطف قابل الجزم قابل العلم قاتل الكفر بادي البشر ماذم النظر نادج الجزر عدوته الجادرة سنته الماهرة الجاهرة المادرة النادرة القادرة عدوته الماهرة عمدته الجادرة نازما كذما عالما عزما جازما بزما حاذبا بدرا سيدا بشرا والعدوة عدوى إلى بالله إلى ميراج عزما إلى ميراج عزما ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم أوحى إلى عبده ما أوحى ثم دلا ثم جزل ثم نزل ثم بزل ثم أزل ثم غزل ثم قزل ثم نشهد أن سيدنا أحمد الأنبياء محمدا خير البشر. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان محترم علماء کرام عوام و خواص من المسلمین بصد عزت احترام بزرگوں عزیز بھائیوں محبوب دوستوں جلسے دا اصل مقصود تو بحمد اللہ و بفضل اللہ واضح ہو گیا. بڑے حسن انداز دے نال اچھوتے مضامین دے ذریعے تساں لوگاں نو سیراب کیتا جا چکا ہے. رات دا تقریباً 12 بج چکے، کافی وقت گزر چکا ہے تہاڈی بے آرامی وچ. میں بھی چونکہ اس سلسلے دی ایک کڑی ہاں، میری حاضری بھی اگرچہ میں تقریر کرن دے قابل نہیں، رنجا مرنجا حالت وچ میرا آواز خود دس رہا ہے کہ میں ایڈے ٹھنڈے انداز نال اگے کدے نہیں بولیا، مگر چونکہ حاضری ہو گئی اس واسطے حصہ بقدر جسا اللہ دی توفیق دے نال چند الفاظ پیش میں کر سکاں، سمجھا سکاں، پھر فریقین نو عمل کرنے دی توفیق طلب کردیا ہویا آخر دعوانا کراں فالحمدللہ رب العالمین. مسئلہ جڑا زیر غور ہے جلسے دے عنوان نال اس دا کوئی تعلق نہیں، جڑا اصل مقصود ہا جلسے کراون دا الحمدللہ او پورا ہو چکا ہے. علماء کرام نے عجیب وسیب انداز نال مقصد بیان کر دیتا ہے. ساڈا مسلمانوں کا جڑا عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ
کہ اللہ نے تمام دی تمام کائنات دا رخ موڑ کے اللہ نے محمد دے وجود در کیتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم.